دخل الفرنسي الواعد إيهاب جوداني البركة صاحب الأصول المغربية الممارس في الأقسام السفلى بالدوري الفرنسي دائرة اهتمام أندية أوروبية كبيرة للتعاقد معها خلال الانتقال الصيفي المقبلة، بعدما خطف الأنظار بالإمكانيات الكروية الكبيرة التي يتمتع بها اللاعب. وأشارت صحيفة فوت ميركاتو إلى أن لاعب البركة لاعب بوبين الممارس في دوري الدرجة الثانية الفرنسي تلقى اتصالات رسمية من أندية أوروبية كبيرة للتعاقد معه في الميركاتو الصيفي المقبل. وأوضح المصدر أن مباراة اللاعب الواعد صاحب 18 سنة مع فريقه باتت تحظى بمتابعة مجموعة من الكشافين التابعين لأندية أوروبية كبيرة، خاصة مع اقتراب نهاية هذا الموسم. وأشار المصدر ذاته إلى أن البركة صاحب أصول مغربية دخل دائرة اهتمام أندية برشلونة، أتلتيك بلباو في إسبانيا، إضافة إلى أياكس أمستردام وفاينورد وأندرليخت في هولندا. كما يسعى باريس سان جيرمان الفرنسي للتعاقد مع البركة الذي سجل 15 هدف وقدم 12 تمريرة حاسمة في 23 مباراة حتى الآن خلال الموسم الكروي الحالي.